بنت فاطمة وخديجة. السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين. السلام عليك يا بنت الحسن المجتبى ورحمة الله وبركاته. السلام عليك. عرف الله بيننا وبينكم في جنة وعشرنا في زمرتكم وأوردنا حوض نبيكم وسقونا بكاس جدكم من يدي عليه بن أبي طالب صلوات الله عليكم. أسأل الله أن يعين فيكم السرور الفرج وأن يجمعنا وأجعلكم في زمرة جدكم محمد صلى الله عليه وآله وألا يسلبنا معرفتكم. إنه ولي قدير. أتقرب إلى الله بحبكم والبراءة من أعدائكم والتسليم إلى الله راضيا به غير منكر ولا مستكبر وعلى يقين ما